شوي لان انت مو داس الرئيسي. على ال dorsal surface اللي هو هذا فوق dorsal، بس اسمح لي خليني اكمل. على ال dorsal surface هذا لونه طوخ، هذا cavernosum، okay؟ واضح؟ هذا ال lumen مال urethra، تشوفونه؟ هذا ال lumen مال urethra، واضح؟ اي واضح. داير ما دايرة هذا البياض، هذا spongiosum. شوف ال cavernosum، هذا مو الاسود قلت لكم cavernosum؟ واصل لهنا خلصان، واضح؟ اي. شوفوا واصل لهنا خلصان، بينما ال spongiosum يجي هيك يكمل، هذا المكان كله spongiosum ال glans. ماشي. واضح؟ باقي جثث هسه اوضح. هاي ال fascia، هاي spongiosum ال fascia. والاسود باقي. Cavernosum. شنو؟ الابيض spongiosum. او الفوق على الاسود cavernosum. Cavernosum. طبعا هو احنا نفس اللون بالجثه، بس هنا صار هيك. Lumen of the urethra. با هسه عندنا هذا ال shaft of the penis، okay؟ الاسود هذا الفوق هذا corpora cavernosa، هذا ال urethra، دار مدار هذا البياض هذا spongiosum. باع ال cavernosum واصل لهنا وخلصان، هذا السواد شوف شلون خلصان، واصل لهنا وخلصان، بينما البياض جاي هيك مكمل. زين دكتور، هذا هذا اللي- خارج هذا. هذا ال wall، هذا ال fibrous tissue، ومن برا ما مبين شوي، بس خلينا نشوف مفصولات من برا. Pock's fascia تسميه. وين Pock's fascia؟ غير على شو اسمه؟ Pock's fascia. من برا Pock's fascia. يعني مين من برا؟ يعني منه شنو من برا؟ يعني هاي برا كلها Pock's. كلها Pock's fascia تغطي. وهذا التوسع السنة. يعني هذا لا مو هنا. هذا ال artery. مو هذا، هذا هيك صدفة صاير. يعني مو هذا التوسع. هنا يصير بال glans. Pock's fascia وين صار Pock's fascia؟ Okay. هذا هذا ال glans، هذا كله glans. ها bulbous، هذا ال bulbous part تشوفوا. لان موجود ال artery جوا. طلع بس صوت بعض، هذا bulbous part. كله؟ هذا كله bulbous part. مو يعني بروستات؟ لا، هاي البروستات باع، هاي بروستات، هذا اللون طوخ، هذا external sphincter، هاي membranous part. Membranous، ماشي. لحد هنا 19 membranous، يبدا هنا هذا ال bulbous part. هو كله الاحمر. لحد هنا bulbous، وراه penile part. صار مثل مستطيل هنا. واضح؟ دكتور عيد من البداية. هاي بروستات. هاي بروستات. ما prostatic. البيض هاي اللي Urethra. هنا. اي هاي prostatic urethra، لحد هنا توصل prostatic urethra، هذا external urethral sphincter، هذا الطوخ. هذا membranous. Membranous part، وراء هذا ال bulbous part. Part، هذا طبعا ال bulb of corpora spongiosum، هذا bulbous part of urethra، okay؟ شنو هو من ال Bulbous part of urethra، هذا لا، ما Bulb أول شيء. Part of corpora spongiosum، واضح؟ ها محمد مو انت dissect؟ يلا واو، هذا bulbous part. ماشي. من هنا لهنا يكمل penile part، okay؟ واضح؟ هذا ال glans of the penis. ماشي. زين، تعال تعالوا بعض، احنا ايش قلنا؟ قلنا مو اكو space، تعالوا بعضكم، مو قلنا اكو space يحط بال testis؟ أي. هذا هو ال space، فتحناه الچيس، واضح؟ من برا، بس اسمحوا لي، من برا external spermatic fascia، واضح؟ من جوا على ال wall parietal، على ال testis visceral layer of tunica vaginalis. خلصت هذا؟ زين. وهنا هسه ما مبينات بعد ال cremaster بعدين. لا ما مبينات، بغير جثث مبينات. باعوا هنا هذا الاحمر، اكو ضوء، الاحمر testicular، لا شنو الاحمر؟ Testicular artery، واضح؟ Testicular artery الاحمر، هذا ال vas، هذا ال vas، هذا الباقي الابيض كله pampiniform plexus، يعني pampiniform testicular vein، okay؟ Testicular vein بالبداية يكون يسموه pampiniform plexus، okay؟ لحد ما يصير testicular vein. Pampiniform venous plexus، okay؟ موجود هنا هسه؟ هو هاي ال vein ات الهواية كافي طلاب. جواد شنو spell؟ Pampiniform هذا وهذا، بس الاحمر هو artery. بعد اي قبل ال Okay، وهذا ال vas، okay؟ ال vas deferens. طبعا هاي شنو هاي منها؟ هاي ال internal spermatic fascia، okay؟ اول layer internal من جوا، واضح؟ Genital branch مبين هنا؟ لا ما مبينها. تعالوا هسه هنا. بس pampiniform شو اسمه دكتور تكمله مالته؟ Pampiniform venous plexus، pampiniform plexus.